الحمد لله الملك المنان، وفضل ديننا على سائر الأديان من أجل نزول القرآن، وقيض لنبيه أصحابا يمشون على الكثبان. والصلاة والسلام على المبعوث إلى ثقلين الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه أصحاب العز والشرف والإرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أما بعد، أيها الجمع الوقود، قبل كل شيء أحييكم بتحية أهل الإسلام والجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا إخوة الإسلام، إن القرآن هو كلام رب العالمين، وحبله المتين، وصراط المستقيم، ونوره المبين. أيها الإخوة الكرام، القرآن وهو عصمة لمن اعتصم به، وشفاء لما في الصدور. فيا إخوة الإسلام، من قال به صدقه، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. أيها المستمعون والمستمعات، أتعلمون من هو خيار هذه الأمة؟ اسمعوا إلى الحديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ومن فضائل قراءة القرآن أن قارئه له بكل حرف 10 حسنات. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. لا ريب فيه. وفي الأخيرة أنا أدعو ربي وربكم، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.